السلام عليكم. اليوم نشوفوا في اللوجيسيال تاعنا اي كونطوار لي تي سيستم لي جون كي ترافاي في لا فونت او كونطوار. اليوم نشوفوا الانترفاس دو فونت باش نروحوا نروحوا كونطوار فونت او كونطوار او ديريكتومون من المينيو برينسيبال اون كليك على هذا البوطون فونت او كونطوار تجينا الانترفاس دو فونت كيما راك تشوفوا فيها. الحاجه الاولى اللي نديروها هي نبريباريو لا كيس تاعنا، هذه نديروها الصباح شاك ماتيني. كليكو سور بريباري، لوجيسيال يعطينا لا دات دو جور، لا كيس دو ديبار، الصرف اللي كاين في لا كيس باغ اكزومبل 5000 دينار، ونسيليكسيونيو لا كيس تاعنا، لا كيس اللي هي لا كيس باغ ديفو. اون كليك سور فاليدي. كون جو كليك سور فاليدي لوجيسيال يعطيني لا مان باش نبيع. لي جون كي ترافاي افيك كودا بار نحطو كاريمون لا سوري لهنا ونجوزو بالليكتور كودا بار، ولا نديرو ريشيرش مانيوالمون كيما رانا نديرو هنايا نشرشيو في لي برودوي. راك تشوفوا كيف راهم يتبدلوا لي برودوي. باغ اكزومبل انا حاب نبيع اكران، جو كليك سور اكران يجيني هدايا، هاوليك يجيني الكود بار تاعو باسكو مانيش نخدم بسكانير كود بار. لا كونتيتي اي لو بري دو فونت. نحب ندير اون ريميز، باغ اكزومبل 43000. لا كونتيتي وحده يجي كليك سور فاليدي، يجيني هذا لو سون تاع الدولار ويطلع لي لو مونطون هنايا. باغ اكزومبل الكليون تاني تحب يدي في هذا ان تيست سي 200 دينار، كليك هنا لوجيسيال يزيد يعطي لي ياديسيوني لو مونطون. سي بون كملت مع الكليون هذا، جو فاليدي اوتوماتيكمون اون اسبيس، جو كليك سور فاليدي. هكا لوجيسيال يعطيني لا مان باش نزيد نبيع لو بروشان كليون اللي راهو يستنى كيما وريت لكم. حاجه واحده اخرى، اون كا دو روتور، جاني ان كليون وحب يدير الروتور ما عجبوش السلعه ولا نجو لهذا الفولي ديجا تتبدل لا كولور تاع اللوجيسيال. نجي لهنا الروتور ونسيليكسيوني واش دا لو بري 43000 ونعاود ندخلها باش تعاود تطلع في لو ستوك. نحب نشوف فاليدي بيان سور، نحب نشوف الدرنيير اوبيراسيون اللي درتها هاي ليك الدرنيير فونت كليو كونطوار باع لي عبت له 43000. لي كا تانيت راني نبيع ان كليون، من بعد قال لي نزيد نروح نجيب حاجات واحده اخرين نيتو، دونك لازم نديرو اون انستانس والناس يتسناو وراه. دونك واش ندير، نجي لهنا نكليكي اون انستانس باش هكا اللوجيسيال يعطيني لا مان باش نبيع لي كليون اللي راهم في لاشين وهو راهم اون انستانس. كي يعاود يرجع نجي لهنا الانستانس، كتلحق لهنا نقابل اللي دا هدايا ونزيد له واش سيليكسيونا سلعه واحده اخرى ونفاليدي له سلعتو. هذه فاليدي نقدروا نديروها بالبوطون بلا توش F1، دوبل كليك على F1. تانيت لي جون كي ترافاي بالكريدي نديرو ان اكزومبل. باغ اكزومبل دا هذا البرودوي هذا يديه بالكريدي، جو كليك سور فاليدي ونروح لهنا ندير كريدي. فوالا هاوليك لو توتال، سيليكسيوني الكليون باغ اكزومبل هذا ولا هذا ولا هذا. اذا كان كليون ما جديد ما كانش عندي ديجا، جو كليك هنايا ناجوتي الكليون باغ اكزومبل عبد الملك. هادو دو نيسيسير لي زوتر كامل فاكولتاتيف ما نحوسش عليهم. نجي لهنا سيليكسيوني عبد الملك، هاوليك كيطلع لي لو مونطون. واذا مد لي ان افونس باغ اكزومبل عطاني 4000 دينار ونكليكي على فاليدي. سي بون نكمل نبيع. كنحب ندير باغ اكزومبل تانيت جاي خلص الكريدي كيفاش نديرو، نروحو لي تيكي نو بيي هنايا نلقى لي جون اللي شراو عليا بالكريدي. باغ اكزومبل هذا عبد الملك شرا عليا ويعطي لي لا دات لور اكزاكت لو مونطون ا بيي. le montant à payer, le reste à payer.
ou par le vendeur. نكليكي هنايا بوطون droit règlement ولا منا directement. Voilà. Par exemple, خلصني la totalité 40500. déjà تنحى من لي تيكي نون بي. فوالا هذه هي. اون سي جامي خلص لي الصرف في الحانوت واش ندير اليمونت لا كاس. نجي لهنا سيليكسيوني هذا اليمونت كاس وندير شحال زدت لا كاس زدت لها الصرف. باغ اكزومبل خلص لي الصرف نزيد له 5000 دينار. ندير هنايا موني باش نشفى وندير فاليدي. فوالا. ولا احتجت ندير ان روتري من لا كاس باغ اكزومبل ندير فليكسي ولا نجي لهنا كليكي روتري د كاس نكليكي هنا روتري ندير لو مونطون باغ اكزومبل ديت 200 دينار نسميها فليكسي ولا وجو كليك سير فاليدي. علاش راني نقول لكم هكا؟ باش تلقاو كامل لي تراس في لي تراس لا فونت او كونطوار. هذه هي. كاين هنايا في لا كونفيغوراسيون هنا لي جون اللي عندهم لي تيغوار كاس نكليكي هنايا ونعطي لها لو كوم تاع كاش دراو باش تعاود تفتح لا كاس اوتوماتيك. اللي عنده لافيشور دو بري تاع نيت امبريمون تيكيت كاس. امبريمون تيكيت كاس تكوشي هنايا ودير لا سام. قال انايا ما تمبريميليش لو تيكي ا بارتير دو مونطون باغ اكزومبل 1000 دينار. le nombre d'unités c'est pas la peine. Autoriser la vente lors en cas de rupture de stock qui connaît les gens mais on gérer bien le stock تاعهم. هذه la tentative. la gestion de fidélité هذه فيها حكايه تانيت. وهذه لا غاليري وهذه كاين بلوزيور فورمات لا فونت او كونطوار. هذا واش فيها العشيه كامل راني نخدم كامل في لا جورني. العشيه كي نجي نغلق نحسب الدراهم في لاكاس جو كليك سو كلوتوري ندير المونطون اللي لقيته في لاكاس. باغ اكزومبل لقيت 100000 دينار هكا ونكليكي واذا حنحطهم في الكافر ولا جو كليك هنايا ونديهم ترانسفيري فيغ يا لا بنك يا الكافر. نديرهم في الكافر وجو كليك سور فاليدي. هكا لوجيسيال يتغلق ما يعطينيش لا مان باش نقدر نبيع. ها كي نكليك هنايا ما يمدلي والو نغلق. هذا واش كاين في لا فونت او كونطوار.